نطلبوا حقنا. عندكم الطريق بالنسبة للطريق كاينه، ها الطريق بالنسبة للطريق ما كاينه لا طريق لا والو حتى حاجة. هذه مطالب عادلة ومشروعه ديال الماء والطريق، يعني تم التدخل اكيد. اجي كما كتشوفوا عمي، اش كطالب عمي؟ اسيدي كنطالبوا العام اسيدي، كنطالبوا الماء والطريق والطبيب اسيدي. دابا الا بغيناش اسيدي، واش قلنا المحال؟ واش قلنا المحال اسيدي؟ ها انتم كتشوفوا ما دايرين اسيدي. لا انا نشد لك عمي. نعم اسيدي. قول لي عمي. ما درنا لا محال ولا والو، طالبين المخزن وجلالة الملك يوقفوا معنا. الماء ما كاين شيء، الطبيب والمدرسة، ورحنا ضايعين، رحنا ضايعين الماء والطريق. واخا هذا الشريف مسكين كيطالب غير بالماء والطريق، هو الحمد لله مع جلالة الملك الله ينصرو ما عنده علاقة بالسلطات، السلطات على راسنا وعيننا كيقولوا، ولكن للاسف ما خلاهمش انهم يوصلوا لعند الجهات المسؤولة. فاذا كتشوفوا استنفار امني كبير اكيد ديال السلطات الامنية، رجال القوات المساعدة والدرك الملكي والسلطات على المستوى المحلي والاقليمي. اكيد رسائل كانت واضحة العامل الاقليم انه يدير الحل، لان الامور بدات يعني كتخرج نوعا ما عن السيطرة، لان رجال الدرك راهم دايرين خدمتهم، الناس هنا كيطالبوا بحقهم، ولكن المسؤول الاول على الاقليم خصو يلقى الحل.